السلام عليكم، كيف الحال والأحوال؟ طبعا معكم أخوكم أبو صالح الدلكي. اليوم رايحين نعلن لكم افتتاح قناة نصائح أبو صالح الدلكي في ألمانيا. طبعا هاي القناة راح تكون لكل اللي عايشين في ألمانيا أو أي واحد بده يجي على ألمانيا من أي دولة عربية، كانت مصر أو سوريا أو الأردن أو العراق أو أي دولة بده يجي على ألمانيا. راح هاي النصائح تفيده كثير، كل إشي راح يسوي فيه بألمانيا، عن طريق أجار البيت، عن طريق التسجيل في الكهرباء بالإنترنت، عن طريق التأمين الصحي، عن طريق التأمين العادي السيارات، عن طريق المدارس. أي إشي بيحتاجه في ألمانيا راح يلاقي هاي المعلومات بهاي القناة. طبعا رايحين نحكي عن مواضيع كثيرة مهمة لكل واحد، حتى عن مواضيع اللجوء، مواضيع لم الشمل، مواضيع الإقامة، مواضيع طبعا الهجرة لألمانيا، مواضيع العيشة والمدارس والجامعات. راح تكون القناة حافلة بكل هاي المواضيع. طبعا أنا أبو صالح الدلكي، أعرفكم على نفسي، ساكن في مدينة فيلبك، صار لي 25 سنة في ألمانيا، عندي خبرة في كل المجالات، طبعا عن طريق شغلي اللي هو الشركة، عندي شركة خاصة للطاقة، وهاي الشركة طبعا كسبت فيها كثير كثير من المعلومات اللي أنا راح أقدم لكم إياها كلها، وراح إن شاء الله تكون معلومات كلها صادقة وتفيدكم، وعن تجربة شخصية أو عن تجربة ناس أنا ساعدتهم صارت معهم الشغلة هاي. فبنعطيكم نصائح عشان انتم إذا كانت مفيدة تاخذوا فيها، وإذا ما كانتش مفيدة إنكم ما بتاخذوا فيها. طبعا الشغلة هاي مهمة كثير لكل واحد في ألمانيا، عن طريق هاي الشغلة رايح تريحكم عن مشاكل كثيرة. أي واحد عنده أي استفسار راح نكون موجودين لخدمتكم جميعا، ونجاوب على أسئلتكم وعلى أي استفسار. تحياتي للجميع، أبو صالح الدلكي، مع السلامة.